السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة واوا كويزين. وصفتنا اليوم غادي تكون بسطيلة بالحوت متوسطة الحجم، سهلة التحضير، بنينة. نتمنى تجربوها ونتمنى تكون تعجبكم الوصفة ديالي. ندوزو نشوفوا المقادير. لهاد البسطيلة غادي نحتاجو 250 غرام كالمار، 350 غرام كروفيت، كمية لا بأس بها نتاع قزبر ومعدنوس مخلطين، حامضة معصرة، شامبينيون انا هنا عندي معلب تقدروا تستعملوا الطري، زيتون مقطع الكميه اللي بغيتو، سمك ابيض انا هنا عندي فيلي نتاع المال كيوزن 700 غرام، زبده باش غادي نشحروا بها هاد العناصر، 180 غرام شعريه صينيه، 250 غرام مرقه البسطيله، العطريه هنا غادي نحتاجو ملح، ابزار، كمون، تحميره، حار اختياري، صلصه الصوجا. هنا نسيت ما ذكرت لكمش بلا راه الحوت الابيض راه مشرمل من قبل بليله كامله، يعني شرملوه نتوما بساعه قبل اولا ليله كامله كيف ما حبيتو. اول حاجه غادي نديرها ندير الميله ديالي هنايا تفور فوق البوطه. هاد الشرموله ما غاديش نرميها، غادي نشرمل بها الشعريه من بعد ما نرطبها في الماء سخون واحد 5 الى 7 دقائق، ونصفيها ونخوي عليها هاد الشرموله، ومن بعد غادي نشحروها. تشوفوا معايا الطريقه بطبيعه الحال غادي يكون واضح هادشي في الفيديو. في مقله اللي سخونه نضيفوا واحد معلقه نتاع الزبده، نضيفوا لها الكروفيت، نضيفوا العطريه او التوابل اللي ذكرنا من قبل، تقريبا نفس التوابل غادي نضيفهم لكل شيء العناصر. يعني هاد المرحله غادي تمر على كل شيء المقادير اللي ذكرتهم من قبل. نزيدو شويه قزبر، هنا من يقرب يطيب غادي نضيف له شويه حامض وصلصه الصوجا، من بعد نخليهم ينشفوا مزيان. يعني هنا ما كتستغرقش بزاف الكروفيت، من 10 حتى ل 12 14 دقيقه ماكسيموم الا طولتو فيه ما في الساعه كيطيب. في نفس المقلاة غادي نحاول نعاود نفس المرحله الكالمار والشامبينيون والزيتون، كذلك حتى الشعريه الصينيه غادي نستعمل نفس الطريقه. من بعد ما تستقطر اكيد خليكم مع الفيديو، نتمنى تكون الامور واضحه.
هنا من بعد ما سالينا كل شيء والحوت من بعد ما فورناه قطعته على هذا الشكل، حيت له كاع الشوك المتبقي، يعني حاولوا انكم تنقيوه مزيان. هنا نسيت ما ذكرتش زدت شويه فرماج اختياري. ندوزو نقادو البسطيله، نجيبو طبسي او في اي صني يمكن تدخلوه الفرن ولا اي حاجه تقدر تساعدكم. انا هنا اختاريت الطبسي. غادي نسرحو البرقه ديالنا من بعد ما دهناها، سواء دهنوها بالزبده اولا بالزيت. كنفضل الزبده حسن، كتخليها مقرمشه من الداخل وطريه وكتدخل لها الطياب مزيان. كنبداو نعمرو على هذا الشكل، نحاولوا نعمرو الجوانب مزيان. هنا نحاولوا نحطوها في واحد المقلاة اللي غادي ندخلها فيها الفرن، ونحاولوا نقادوها مزيان على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. الفرن اللي مسخن من قبل غادي نقص عليه العافيه وغادي ندخلها طيب مزيان. خصها باش يدخلها الطياب طيبوها على المهل. من بعد ما نشوفها تحمر من الجوانب غادي نشعل عليها من الفوق تحمر لي مزيان ونخرجوها تكون وجدت ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي. نتمنى نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو وتلايكيو. وشكرا على دعمكم ومتابعتكم ليا، والى فيديو قادم ان شاء الله.